Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre séance pour entamer le cours des inéquations. أو المتراجعات. إذا la première paragraphe l'inégalité représentation graphique يعني المتفاوتات والتمثيل على مستقيم مدرج. إذا بالنسبة نحاول نشوفوا بعض الأمثلة quelques exemples. إذا هنا représenter l'ensemble des nombres x qui vérifie x inférieur strictement à 2 أو x أصغر قطعا من 2. يعني بغينا نديرو une représentation التمثيل على مستقيم مدرج. إذا هنا غنديرو واحد المستقيم بحال هاك وغنحطو فيه الأعداد لي نومبر. إذا هنا 0 1 2 3 4 ainsi de suite. نشوفو لي نومبر نيجاتيف moins 1 moins 2 moins 3 moins 4. فوالا من بعد غنشوفو أن عندنا إكس inférieur strictement à 2. إذا غنمشيو ل 2. إذا هي هادي 2. إذا هنا هادو كلهم حيت عندنا إكس أصغر من 2 هادو كلهم حلول. إذا الحلول هما اللي غندير باللون الأصفر. غتبقى لينا هاد 2 واش ضمن الحلول ولا لا. هنايا عندنا ستريكتومون انفيريور يعني أصغر قطعا. إذا 2 لا تنتمي إلى الحلول. إذا كنديرو واحد كروشي أوفير ما كيكونش مسدود على الحل. إذا هذا هو الحل. وهذا الكروشي كيكون هنا مفتوح أو كنقولو أوفير. علاش؟ لأنه ستريكتوم. فوالا إذا هذا هو لا سوليسيون. قال لك ديرها على مستقيم مدرج أو سير إن دروات غادي. نحاول نشوفو أمثلة أخرين. Pour cet exemple, représenter l'ensemble des nombres x qui vérifie x inférieur ou égal à moins 3. إذا هنا أول حاجة غنشوفو هاد لو نومبر moins 3 هو هذا. إذا هنا اش قالو لينا inférieur ou égal يعني inférieur ou égal يعني نشدو هاد الأعداد الأصغر. إذا هذا هو الحل. هادي لا سوليسيون. كتبقى لينا هذاك لو كروشي واش غنديروه مع لا سوليسيون أو بيان خارج لا سوليسيون. هنا عندنا أو إيكال أو إيكال. إذا أو إيكال خاص لو كروشي يكون فيرمي سيغ لا سوليسيون. إذا فيرمي. إذا هادي هي لا سوليسيون أو الحل. إذا إلا كانت أو إيكال أو تساوي عرفوا أن داك الكروشي اللي غديرو كيكون مع مسدود على لا سوليسيون. إذا هذا هو الحل ديال هاد لا دوزيام. نشوفو حالة أخرى. بالنسبة لهاد l'exemple 3 représenter l'ensemble du nombre x qui vérifie x supérieur strictement à moins 1 أكبر قطعا من ناقص 1. إذا أولا بغينا نشوفو هاد لي سوليسيون نديروهم هنايا في هاد المستقيم المدرج. أولا نشوفو moins 1. إذا moins 1 هو هاد النقطة. حنا عندنا هنا أكبر يعني بلي غون يعني غنشوفو على اليمين. إذا لا سوليسيون غتكون على اليمين. هنا عندنا strictement supérieur. إذا الكروشي n'appartient pas à la solution. إذا غنديروها ouvert. كروشي ouvert. وهذه هي لا سوليسيون. بالنسبة لهنا représenter l'ensemble des nombres x qui vérifie x supérieur égal à 5. إذا أول حاجة نمشيو ل 5 ها هي. إذا هنا عندنا بلي غون. إذا بلي غون ديما à droite. قال لك inférieur à gauche plus grand à droite. إذا هذه هي لا سوليسيون. هنا عندنا supérieur ou égal يعني أكبر أو تساوي. إذا الكروشي doit être fermé. إذا الكروشي sera fermé. إذا لا سوليسيون هي هادي. Voilà pour cette paragraphe. Pour la deuxième paragraphe, résoudre une équation أو حل المتراجعة. إذا شنو هي une équation؟ Une équation c'est une inégalité يعني واحد المتفاوتة اللي شفنا في الباراغراف الأولى contenant une inconnue notée x. كما شفنا بحال هكا مثلا نقدرو نلقاو مثلا
اكس زائد بي كبر من سي. هادي راه متفاوتة لأنو عندنا هاد لوستين كبار ولا أصغار ولا. إذا résoudre une équation. إذا باش نحلو واحد المتراجحة سي déterminer toutes les valeurs de x. Vérifions l'inégalité. نحاولو نشوفو أمثلة. إذا l'exemple 1 x plus 3 inférieur ou égal à 12. إذا هنا أول حاجة كنديرو x inférieur ou égal à 12 وهاد 3 كدوز للجهة الأخرى. بعد كدوز للجهة الأخرى كنغيرو لها الإشارة. اش عندنا هنا؟ عندنا بليس غتولي موان. إذا x inférieur ou égal 12 moins 3 c'est 9. إذا اش غنكتبو هنا؟ tous les entiers ou bien tous les nombres réels inférieurs ou égal à 9 sont des solutions de l'inéquation. إذا هادي طريقة ديال بغينا نعطيو قالكم ديروها في واحد مستقيم مدرج دغوات غاديي. كدير بحال هكا كدير زيرو مثلا هنا. هنا عندنا 9 مثلا تحط 9 هنايا. هنا عندنا انفيريور و ايكال يعني غيكون الحل على اليسار. يعني انفيريور كتكون هنايا. نديروها بواحد اللون اخر. اذا انفيريور كتكون هنا. هنا بما انه عندنا انفيريور او ايكال يعني الكروشي غيكون مع لا سوليسيون. نحاولو نشوفو هاد ليكزومبل الثاني. x moins 8 supérieur à moins 3 strictement. هنا غنديرو x supérieur à moins 3 وهاد moins 8 غتولي هنا بلس 8 لأنو كنغيرو لو سين. إذا x supérieur strictement moins 3 plus 8 c'est 5. دونك غنقولو عاوتاني tous les nombres بلا ما نعاودوها tous les nombres réels. هنا غنقولو عوض انفيريور غنقولو حدد لنا ستريكتومون supérieur à 5 sont des solutions de l'équation. Sont des solutions de l'équation, de l'inéquation. ولو بغينا نديرو هذاك الحل في الأدوات الغاجية غنديرو بحال هكا. هنا عندنا زيرو عندنا مثلا هنا 5 عندنا سيبيريور يعني غتكون على الغوات هو الحل لا سوليسيون على الغوات. هنا ستريكتومون بعد كتكون ستريكتومون الكروشي كيكون اوفير. إذا هادي هي لا سوليسيون. بالنسبة للأخيرة إذا نشوفو عندنا غنحتفظو موان 3 إكس وعندنا هنا موان إكس. إذا غنجيبوها هنا غتولي بليس إكس سيبيريور. هنا عندنا بليس 16 إذا 16 وهنا عندنا بليس 4 غنغيروها غتولي هنا موان 4. إذا موان 3 إكس بليس إكس هي موان 2 إكس سيبيريور 16 موان 4 سي 12. هنايا إكس غنحاولو نقلبو لينيغاليتي تولي ستريكتومون انفيريور. علاش؟ لأنو عندنا هنا نديرو هاد لا كولور. هنا عندنا موان 2 سي ان نومبر نيغاتيف. إذا غيولي هنا لتحت. إذا فوالا. إذا هنا 12 غتبقى إذا 12 سير موان 2. إذا إكس انفيريور ستريكتومون
12 على moins 2 هي moins 6. إذا غنقولو tous les nombres réels strictement inférieurs à moins 6 sont des solutions de l'inéquation. والحل راه هو نفس الشيء. كاين الحل راه نديرو ليه بحال هاك، غنديرو هنا مثلا 0 هنا moins 6 هنايا بالنسبة انفيريور غيكون على لاغوش هو الحل، هو على لاغوش، وهنايا انفيريور ستريكتومون انفيريور ا moins 6 إذن غيكون لو كروشي اوفير. هادي هي لا سوليسيون. On va voir du cas particulier حالات خاصة. إذا بالنسبة للحالة الأولى نحاولو نشوفو هاد ليكزومبل هنا AX supérieur égal à B. إذا الحالة الأولى هاد A différent de 0 و B est égal à 0. إذا هنا غتولي AX supérieur égal à 0. إذا في الحالة اللي كانت عندنا هاد A هادي بوزيتيف يعني supérieur strictement à 0. إذا ناخدو إكزومبل مثلا عندنا هاد A هي 3. إذا 3X supérieur égal à 0. إذا هنا كتلاحظوا باش تكون عندنا هاد لينيكواسيون فغي خاص تو لي نومبر غيال سوبيريور أو إيكال أ 0 سون دي سوليسيون. يعني أي عدد خديناه سوبيريور أو إيكال أ 0 راه سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. بالنسبة للحالة الثانية إلا كانت أ نيجاتيف، إلا كانت أ نيجاتيف غتولي لينا هاد أ هي موان دو مثلا إكس سوبيريور أو إيكال 0. إذا باش تولي هاد لينيكواسيون فغي خاص هاد إكس تكون نيجاتيف. يعني tous les nombres réels inférieurs ou égaux à 0 sont des solutions. إذا نشوفو بالنسبة للحالة الثانية غنديرو العكس. إذا ناخدو A est égal à 0 و B différent de 0. إذا هاد A هاد A اللي هنا غتولي هنا 0 X supérieur ou égal à B. ناخدو B بوزيتيف. إذا كان B بوزيتيف مثلا ليكزومبل غيكون 0 إكس سوبيريور إيكال أ 5 يعني B هي 5. إذا كتلاحظو حنا غنقارنو ما بين هاد 0 هذا وما بين هاد 5 فقط. إلا كان هاد 0 كبر من 5 راه مزيان، ما كانش راه مكاينش الحل. إذا 0 واش كبر من 5 نو. إذا لينيكواسيون نا با دو سوليسيون. نشوفو B نيجاتيف. إذا 0 إكس سوبيريور إيكال مثلا ناخدو هاد B نيجاتيف هي موان 7. إذا هنا ديما نقارنو ما بين 0 و موان 7. واش 0 كبر من ناقص 7 وي. دونك تو لي نومبر غيال سون دي سوليسيون دو لينيكواسيون. أي عدد خديتو ديال إكس راه حل ديال هاد المتراجحة. غنشوفو واحد آخر فقرة هي résoudre un problème. Pour la dernière paragraphe, résoudre un problème pour une équation. بعض الطرق باش كنحاولو نحلو واحد البروبليم. إذا أولا شوازيغ لانكوني، ثاني حاجة ميزون إيكواسيون، ثالث حاجة ريزوليسيون ديال لينيكواسيون، رابع حاجة هي فرازو لا كونكلوزيون. إذا نشوفو هاد ليكزومبل. ان سينما بروبوز دو فورميل لابونمون ديفيرون. يعني واحد السينما كتحط واحد لابونمون بجوج طرق. إذا الطريقة الأولى الطريف أ، إذا كيحتمو على هذاك المنخرط يدفع 150 درهم، ولا بغى يشوف شي فيلم خاصو يدفع على كل فيلم 20 درهم. الطريقة الثانية إما كيحاولو تكون واجب الانخراط السنوي هو 350 درهم، ولا بغى يدخل يتفرج مثلا شي فيلم 10 دراهم. إذا بالنسبة لا كيسيون ديتيرميني لو نومبر دو فيلم أبارتيغ دوكيل لو طاريف بي إي لو بلو انتيريسون. يعني مثلا بغينا نعرفو عدد الأفلام اللي هاد الطريقة الثانية اللي كتحط هاد دور السينما ديال الانخراط بالنسبة للطريف بي أحسن من الطريف أ. إذا بالنسبة للطريقة أول حاجة الفو شوازيغ لانكوني هو لو نومبر دي فيلم نسموه مثلا هو إكس. ثاني حاجة ميزون إيكواسيون. إذا بالنسبة للطريف أ
إتيغال، يعني هاد الطريف أ كتعطينا 150 درهم بليس عندنا شحال 20 درهم بوغ شاك فيلم، يعني غنضربو 20 في إكس، حيت فيلم سميناه هو إكس، ها هو عطيناه إكس، إذا 20 فوا إكس 20 فوا إكس. بالنسبة للطريف بي عندنا 350 درهم بليس عندنا 10 درهم باغ فيلم، يعني 10 فوا إكس. إذا هذا هو الميز أون إنيكواسيون. إذا تالت حاجة ريزودر لينيكواسيون. اش بغاو هما؟ قالك ديتيرميني ابار ديكيل لو تاريف بي لي بلي انتيريسون، يعني لي بلي انتيريسون غيكون هو الأقل، يعني الأقل تكلفة، الأقل تكلفة بالنسبة للمنخرط. إذا هنا غنديرو ديال بي هي غتكون أصغر، إذا 350 بليس 10 إكس خاصها تكون انفيريور ا طريف أ 150 بليس 20 إكس. وكنبقاو غادي نخرجوهم لأنو هادي راه الطريقة راه باينة، هي 10 إكس موان 20 إكس انفيريور ا 150 موان 350. إذا من بعد غنلقاو نجيو نديروها هنا، غنلقاو موان 10 إكس انفيريور ا موان 200. إذا إكس هنا غتغير لينيغاليتي، غتولي سوبيريور، علاش؟ لأنو عندنا موان 10 راه نيجاتيف، غتولي موان 200 سير موان 10 غتعطينا 10. إذا هادي هي الريزودر لينيكواسيون. غتبقى لينا آخر حاجة هي لا فراز دو لا كونكلوزيون. إذا لا فراز دو لا كونكلوزيون غنقولها لكم. إذا هنا أبارتيغ غنكتبو هنا، غنكتبوها بلون آخر، هنا غنكتبو بالنسبة للكاتخيامون أبارتيغ دي ماشي 10 ولكن دي 11، يعني 10 نفوتوها نزيدو 1، يعني دي 11 فيلم، يعني أبارتيغ دي 11 فيلم لو تاريف بي. إذا لو تاريف بي سيغا بلي انتيريسون كو لو تاريف أ، يعني أما إلا كان غير 10 راهما قد غنلقاهم قد. إذا من بعد كنوصلو 11 فيلم والفوق كتكون لو تاريف بي بلي انتيريسون. إلا كانوا غير 10 لو تاريف بي راه بحال الطريف أ، إلا كانوا قل من 10 راه الطريف أ هي لي بلي انتيريسون كو لو تاريف بي. غنحاول نشوف بعض التمارين في الحصص القادمة.